بقى يا جماعه دخلت البلكونه هوريكم العصافير، ودي الفرخه بتاعتي اللي هي بتاكل بيض العصافير. اول جزء جبتهم كانوا ريمبو، كانت النتايه جايه خلاص هتبيض على طول، فباضت البيضه في العشه بس كسرتها. هو يعني الكل قال اصلا كويس ان هي باضت في العشه، ده كويس عشان هي لسه جايه وكده. فاديتها للفرخه، والفرخه ما شاء الله يعني كلتها، تاكل بيض سمان. هي مش في المود دلوقتي شكلها. هبدأ بقى اصور لكم العصافير ونتكلم عنها شويه. ده كده تاني جزء جبتهم، اللاتيني الكراميل. الكراميل ليها كذا اسم، يعني في الكراميلو وفي كراميل على حسب بقى. ده محتوى القفص. المشبك ده عشان الخضار، وممكن تحطه في طاجن، يعني انا بحب احط لهم الجرجير في المشبك ده. ودي المسقه بتاعه الميه، ودي الخشبه، في اللي بيحطها بزاويه كده وفي اللي بيحطها بالطول عادي. ودي اللي بتمسك السيبيا. السيبيا مهمه جدا ليهم، او المقهار على حسب بقى انت هتنطقوا ايه. وده العيش. طب النتاية ايه؟ النتاية اللي هي لونها السكري اللي هي الكراميل، والذكر اللي هو اللاتيني بيبان من فوق المنقار. اللون بتاعهم بيفرق بين الذكر والنتاية. هنزلكوا صور اوضح، طريقة اعمق شوية. طب واول جزء جبتهم كانوا دول الريمبو. الذكر اللي هو الازرق، والنتاية اللي هي الرمادي دي. هوريهولكوا اوضح شوية كده، هم اوضح. دول قص كانوا يعني اللي هم شغالين، والذكر واخد على النتاية وبيأكلها في بقها وكده. نفس محتويات القفص اللي تحت هي اللي فوق، العش والوقافة واللي يشرب منها، والمشبك ده للخضار، وممكن طاجن. طب انت هتسألوا انا ليه مش حاطط الاكل اللي هو مجوعهم دلوقتي اللي هو مثلا 3 ساعات عشان احط لهم اكل منقوع. ايه هو بقى الاكل المنقوع ده؟ عبارة عن قمح وذرة عويجة. خلي الذرة العويجة مثلا في الماء لمدة يوم، وبتقعد تغير لها مية كل شوية، وبعديها مثلا يوم تاني فبتروح حاطط القمح بيبوش شوية اسرع من الذرة العويجة، فعشان كده بتحط ده قبليه بيوم. يعني هو المفروض الذرة العويجة تقعد يومين، انما القمح يوم. بعد كده بقى بتحتفظ بيهم في التلاجة وتطلعهم يعني في ساعين، وتقدمهم للطيور في طبق طاجن يبتدوا ياكلوا منه. بيبقى الحوار جميل، زي وجبة البيض برضو بالبقسماط. وده العيش انا معلقه بسلك رباط كده مؤقتا لغاية اما اجيب المسامير اللي هي مدورة، بيبقى مسمارين بتعلق بيهم العيش، بيبقى اريح شوية. بس ساعات في العيش ممكن ميظبطش مع اتجاه القفص، تبقى محتاج ترفعه فوق اكتر ينزل اكتر، فاللي انت تشوفه صح معاك ومناسب اظبطه. مكونات العيش من جوه بحط نشارة بس كده، نشارة ممكن اعلي سيكة او ده كده حلو يعني. اهم حاجة وانت بتنقي العيش متنقوش بقى في مسامير من جوه تعورهم او حاجة. الوان اللاتيني جميلة جدا بصراحة، السكري جامد. هوريهولكوا اوضح. هما كده اوضح، وبياكلوا فلارس وبنيبة او بالكم على حسب برضه. والمقادير بتاعتها يعني ده قد ايه وده قد ايه هنزلها لكم كتابة في الفيديو. ونخلي برضه دور فاضي لأي حاجة تحصل، يكون معايا دور تاني فاضي بقى عايز اعدل فيه، جبت حاجة تاني جديدة، الكلام ده كله يعني. دي كده كانت العصافير. دايما شفت كده العصافير، متنسوش تقولوا رأيكم بقى فيها في الكومنتات، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب ولايك. انا جديد يعني في تربية العصافير، ما عندي معلومات بس ما كنتش بحبهم. يوم لما فكرت اجيبهم عشان اكل الفرخة عندي كنوع من انواع تنويع البيض، يعني زي اي حاجة عندي بحب اربيها بحب انوع لها، حتى لو هتكون نفس الفايدة بس بحب انوع. فانا حبيت شكل الريمبو، فاكيد مش هاكلهم البيض بتاعه لان سعرهم غالي شويه. فبرضه انتاج اي حاجه بيفرح، فان شاء الله هستنى انتاجهم، واي حاجه اجيبها جديده في العصافير او اي حاجه اصورها ونشارك مع بعضينا.
ولو في اي حاجه انا يعني انا لسه جديد في الحوار، فلو في حد اصلا من اللي بيتابعني عنده خبره جامده او قال اي تعليق اللي هو مثلا تعديل او اي حاجه، انا بتقبل جدا الحوار ده، مش عيب، انا اصلا زواحف يعني. بس برضه ايه، حبيت الحوار فقلت اجرب الدنيا يعني يكون ايه الوضع وكده. هو تربيتهم جميله وصوتهم لذيذ، كوكتيل صوته احسن صراحه، وكوكتيل صوته اجمد كده وكشكل وكحجم. لكن الاسترالي حاجة كده صغيرة في نفسها، ألوانها كتير جدا، طفراتها كتير، العالم بتاعه كبير جدا ما بينتهيش. حتى لما بتيجي تسرش على أي حاجة بتلاقي حوارات جامدة كتركيبات بقى، والرينبو والأنواع والأشكال والإنتاج والتفاصيل بتاعتها. إن شاء الله أنا هتابع معاكم في الجزء اللي عندي دول كل حاجة بقى كإنتاج وكتغذية، وإن شاء الله التفريغ بتاعهم الإنتاج يعني بتاعهم هيبقى تدريب تأكيل يدوي قصدي، وهدربهم اللي هم يبقوا زي كوكو برضو. وكملوا بقى باقي الفيديو فيه حاجات عن الحيوانات اللي عندي في البيت، لقطات سريعة كده منها، وحاجات عن التربية بتاعتها سريعة، وكل حاجة من دول هتلاقي أكيد ليها فيديو في القناة. تمام، خشوا اتفرجوا عليه. يلا عشان مطولش عليكم متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت. دي بوندو يا جدعان، طلعتها قبل كده في فيديو، وده فيديو تاني ليها اهي. في كل اي فيديو اعمله في البيت همس عليها، هي بتحب الميل ورم جدا زي ما انتم شايفين. ده جفت مش مطبخ، لا ده جفت اهو، ببدأ اكل بيه هامستر الزلحف اي حاجة عندي يعني بستخدم الجفت ده. هامستر العلبة بتاعته اهي مشوارة، بنفرش مشوارة عشان تمتص الحمام بتاعه كده. هي سابت الدودة طبعا، هو غلط اللي احنا نسيبها لها، فيوم لما بيحصل كده لا اقدمها لها تاني لإلا اخدها زي كده دلوقتي. هي كده مسكتها عمالة تاكل فيها. كده خلاص، هي كده مش هتبصلنا خلاص ولا هتعبرنا. بتاكل ايه تاني بقى؟ عيش ناشف، دشيشة، ذرة، والخضار اهم حاجة بقى، خيار، خس، كابوتشي، كل الكلام ده. ده بقى الوحش بتاعنا، دي الزلحف الصيد. شوفوا هتعمل ايه دلوقتي في المنور. خلاص على طول كده، شكرا خلصت يعني مكملش. ما شاء الله عليها. هنزل لها خنفسة دلوقتي لونها احمر، اللي هي لسه مبقتش سودا عشان متكونش ناشفة عليها. شوف هتعمل فيها ايه. ما شاء الله، هي شكلها جميل جدا جدا جدا. هوريها لكم بشكل اوضح في فيديو تاني. وهتاكل شرانق من ورم برضه. دي جت عليها خطوتها شوية ما شاء الله. زي ما انتم شايفين كده طريقة التربية بتاعتها علبة حتة زي كده، دي زي الجزيرة اللي هطلع عليها، حجمها صغير مش كبيرة قوي، فالعلبة بالنسبة لها تمام. في الصيف في الشتاء بقى قصدي تحط لمبة مثلا، تحط سخان على حسب بقى انت عايز تعمل ايه. دماغها بيبقى فيها نقشة جميلة جدا، واخدين بالكم منها؟ هقبل لكم النقشة اللي في دماغها ونقشة ظهرها. هي قربت تغير الصدف اللي فوق ظهرها ده عشان هي ما شاء الله كبرت جامد. حتى هتاخدوا بالكم من الصدف، يعني هي في الاول شايفين الصدف الغامق ده، ضموه كده على بعض وتخيلوا ان ده حجمها. كل الابيض الفرق اللي ما بين الصدف اللي في النص ده كده النمو بتاعها. هي ما شاء الله عليها صراحة، من الحاجات اللي انا ربيتها ودخلت قلبي واتعلقت قوي يعني. وده هنا كده انتاج الميل ورم بقى، دي الخنافس. هنا بياكلوا الخضار، دي كوسة على ما اظن او خيار مش فاكر، بس هو اخر حاجة. طب الارضية اللي انا فرشها ايه؟ علف وردة، ودي كرتونة بيض من عند اي حد بيستخبوا تحتيها عشان لما بولع نور الاوضة وما بيحبوش الضوء. هتلاقوا ممكن منهم حاجات مثلا ميتة، يعني مثلا اللي نايمة على جنبها دي اللي هي فاقدة خالص، مش اللي بتتحرك دي،
اللي هي تحت على الشمال دي كده خلاص بقى. كل فترة وفترة كده بتيجي تشيل الميت عشان ميعملش ريحة وحشة مثلا. ودايما لو انت متربي في أوضة أو شقة تانية تكون الدنيا ريحتها جميلة. التفاصيل البسيطة دي لو أهملتها تلاقي مرة واحدة في ريحة وحشة جامد وانت مش عارف من ايه. هو ده من إهمالك يعني، انت مهمل فما توصلش للمرحلة دي. هجيب لكم حاجة بتتجوز كده اسبوع، مش عارف بقى، استنى اشوف لكم حاجة بتتجوز. هم ايوه ولا كلهم او تزوج اهو. قلتلكوا حاجة بتتجوز اهو، مش حارمكم من حاجة. النتالي تحت والذكر اللي فوق. احنا هنسيبهم بقى ايه، مش هرخم. وادي ده الضب. هو الشمس لسه ما جاتش قوي يعني، بس قلت اوريهولكوا. بياكل بقى خضروات. ده الضب. في حلقة كاملة عنه اتكلمنا عنهم، الضب الملونة والضب المصري وطريقة المعيشة وطريقة الأكل وكل حاجة. اللي عايز يتعمق أكتر يخش في الفيديو، الفيديوهات اللي فاتت يعني، ويتفرج عليها.